تبليسي. العاصمة الجورجية اللي تأسست من 1600 سنة. مدينة تفلس اللي تحول اسمها لتبليسي قبل أقل من 100 سنة، بتقع على ضفاف نهر كورا، وهي أكبر المدن الجورجية. عدد سكانها 1,500,000 نسمة. الحلو بتبليسي انه سهل التنقل فيها والاماكن قريبه من بعضها. واحده من الاماكن اللي حلو تزوروها حديقه رايك. هي الحديقه بتوصل بين تبليسي القديمه وتبليسي الحديثه. اللي جاي سياحة على تبليسي حرام يقعد أكثر من فترة نومه بالفندق. صدقا ماني قادر أوصف لكم جمال الجو بهذا البلد لأنه عن جد لا يوصف. والحلو بالحديقه انه فيكم تجربوا نشاطين مختلفين عن باقي الانشطه اللي بتلاقيهم باي حديقه عامه. فيكم تركبوا المنطاد وتشوفوا تبليسي من فوق، او تركبوا تل فريك لنطلع لفوق على راس الجبل يلي مطل كمان على تبليسي. اخترنا نروح بالتل فريك لسبب وحيد، كنا كتير حابين نطلع بهذا المنطاد اللي ورانا، بس اليوم الجو ويندي عاصف شوي، المنطاد ممكن يروح ما يرجع يعني، الا اذا مستغنيين عنا انتم بنطلع يعني، ما عنا مشكله. لازم تشتروا بطاقه، البطاقه بتكلف 2 لاري، والطلعه لحالها بتكلف للشخص الواحد 2.5 لاري، بحدود $2 مع البطاقه. وبعد ما توصلوا من التل فريك بتفوتوا فوراً على حديقة النباتات الوطنية وتركبوا الزيب لاين وبتتفرجوا على الطبيعة الموجودة على قمة الجبل. انا ما بعرف شو قصة الحظ معي، كل ما اجي لصور بتبلش تمطر، ما بدهم يقتنعوا انه الدنيا صيف. بعد ما تخلصوا من الحديقة بتطلعوا فوراً منها لحصن ريكالا. كبسة المطر يا جماعة، بعرف الصورة راجة وانتم متعودين صوري أثبت من هيك، بس خايف اتزحلط لأنه هون الأرض يعطيكم العافية، الواحد خبطة واحدة على عصه بيروح فيها. ترجم لكم عصه بعدين. وصلنا على حصن ريكالا، قطعنا مسافة منيحة، تمشاية كتير حلوة تحت المطر. وهي الحصن تأسس بالقرن الرابع مثل ما تأسست المدينة، وكان عبارة عن حصن ليدافع عن المدينة وقت الهجومات. موقع المدينة المهم اللي كان على ملتقى الطرق التجارية اللي جاية من إيران وتركيا وسوريا باتجاه أوروبا، هو اللي خلاها تكون عرضة لعدة احتلالات من المغول والفرس والروس لوقت الانفصال عن الاتحاد السوفيتي. علقنا فوق مو عرفانين امتى حتوقف المطر، لأنه النزول عن جد خطير جدا. نوعية الحجر زلق، بس يجي عليه مي بصير زحليطة، وعلى متخبية تحت الشجرة. هي تبليسي وهذا هو الحصن. كيف القعدة تحت؟ غير شكل تبليسي بتعني بالجورجي المكان الدافي، لأنه المدينة انبنت فوق ينابيع المي السخنة. بعد ما تطلعوا من القلعة إذا معكم وقت لا تنسوا تمروا على الحمامات الكبريتية اللي موجودة في تبليسي، اللي هي واحدة من أقدم الحمامات الموجودة بمنطقة القوقاز كلها. انتبهي تصحطي. هلا نزلنا من فوق من قمة الجبل، فيكم تنزلوا بالتلفريك وفيكم تنزلوا من هذا الطريق اللي للأسف غلطنا ونزلنا فيه بوقت المطر، لأنه هي الطحالب بتزحلط لدرجة مو بس نحن عم نزحط، حتى السيارات مو حاسنة تطلع. علا ارتعبت، شكلهم عم يرحبوا فينا بس ترحيب شوي حار يعني، لأنه لجيت من رعبتي. هيدول دموع حقيقيين. أما واحد من أجمل الأماكن الموجودة بتبليسي القديمة ساحة I Love تبليسي، بتلاقوا فيها مطاعم مختلفة، محلات سوفونير وهدايا، وأماكن تراثية بنفس الوقت. وبنفس الساحة بتشوفوا ميدان بازار، هو محل تحت الأرض ببيع الأنتيكات التذكارية والتحف الحلوة. طبعاً هن مشهورين كمان بصناعة العسل والنبيذ والخبز والأجبان كمان موجودة هون، والمكان كتير حلو، بتلاقوا فيه كل شي بخص جورجيا. ولما تكونوا بتبليسي وحابين تغيروا المكان وتطلعوا على مدينة تانية، واحدة من أهم الأماكن اللي لازم تزوروها وهي مو كتير بعيدة عن تبليسي، مدينة متسخيتا التاريخية.
متسخيتا هي أقدم مدينة موجودة بجورجيا، وفيكن تتمتعوا فيها بمناظر طبيعة الخلابة وتشوفوا فيها الآثار والكنائس القديمة اللي بتعود لحوالي 1600 سنة. وبنفس الوقت فيكم تشتروا منها التحف الفنية والهدايا لأقربائكم وأنتم راجعين، أسعارها أرخص من تبليسي. وعلى جنب أسوار الكنيسة بتلاقوا هذا الشارع يلي فيكن تشتروا فيه الهدايا والتحف التراثية. سكان هاي المدينة من الديانة المسيحية مع أقلية من المسلمين واليهود، وبيعيش فيها الجورجيين مع الأرمن والروس والأذريين. نحن حالياً بكنيسة سيفيتسخوفيلي الموجودة بمدينة متسخيتا. الأسامي كتير صعبة هون، بس نحن هلأ موجودين بأقدم كنيسة موجودة بجورجيا، بأقدم مدينة كمان موجودة بجورجيا. الكنيسة مسجلة بلوائح اليونسكو طبعاً، وفيها كتير قصص حلوة. واحدة من هاي القصص اللي بيحكوا عنها إنه إيد اللي بناها موجودة داخل الكنيسة، ايد المهندس اللي عمرها واللي صممها. في روايتين بيحكوا عن هذا الموضوع. اول رواية بتقول انه الحاكم اللي كان بهاي المنطقة قطعله ايده للمهندس كرمال ما يبني كنيسة تانية بهاي الجمال بأي منطقة بالعالم. اما الرواية الثانية بتقول انه المصمم او المهندس اللي عمر هاي الكنيسة كان بيحب زوجة الملك، فالملك قطع له ايده كعقوبة على هذا الشيء اللي عمله. جورجيا معروفة بالأرض الخصبة الزراعية، فشو في أحلى من إنكم تيجوا تتسوقوا بنص تبليسي بماركت فاكزال، بتلاقوا فيه الأكل والخضار والفواكه والتشورتشخيلا الجورجية من هذا البازار. الأسعار هون أبدا مو سياحية، سوق لعامة الشعب، للناس اللي عايشة بجورجيا. ومشهورين كمان بالمخللات. نحن هلأ بساحة الحرية أو فريدوم سكوير. هي الساحة واحدة من أشهر الساحات بمدينة تبليسي، اللي بتلاقوا حواليها أفخم الأوتيلات، وتحتهم كمان بتلاقوا المحلات الهاي اند الكلاس اللكجري. وبنفس الوقت بطريق الساحة بتروحوا فيه على روستوفالي افنيو. روستوفالي افنيو هو شارع بتلاقوا فيه مول، وبتلاقوا فيه كمان المحلات اللي فيها البراندات. نحن مصرين نطلع بالمنطاد، فرجعنا على حديقة رايك تاني يوم لحتى ناخدكم معنا بطلعة بالمنطاد. تيكت الدخول أو الطلعة بهذا المنطاد 50 لاري، يعني بحدود 50 درهم. وهي المنطاد من جوا. بلشنا نطلع. المنظر من فوق حلو كتير، صح مو كتير مرتفعين، بحدود 150 متر. حلو انك تكون على ارتفاع شاهق بالنسبة لهيك مدينة قديمة. التمثال اللي شايفينه بالاخر هو تمثال ماذر اوف جورجيا. حنخلص من المنطاد حناخدكم عليه بعد شوي. القبة الذهبية اللي هنيك هي قبة كنيسة ساميبا بتبليسي. بعد ما نزلنا من المنطاد ردينا طلعنا بتل فريك لحتى نرجع لعند ماذر اوف جورجيا نتفرج هنيك. شوفي، لانه المرة الماضية ما قدرنا لانه كان في مطر والارض بتزحلق. اليوم الطقس كتير حلو. هداك هو ماذر اوف جورجيا. تمثال ماذر اوف جورجيا موجود بأعلى قمة جبل سولولاكي المطل من الأمام على تبليسي القديمة والجديدة، ومن الخلف مطل على حديقة النباتات الوطنية، حديقة كتير حلوة وكبيرة. التمثال هو شيء رمزي بجورجيا، هو لامرأة بتحمل بإيدها اليسار جرة النبيذ، وهو دلالة على كرم الضيافة بجورجيا. أما بإيدها اليمين فهي حاملة سيف، دليل على القوة والحماية ضد الأعداء. نحن هلأ بالفلي ماركت عند دراي بريدج أو الجسر الجاف. هي البازار أو الماركت بتلاقوا فيه كل شيء قطع أثرية من أيام الحرب العالمية الثانية، أو حتى بعض القطع الأثرية من أيام الاتحاد السوفيتي. هون عم نلاقي في رتب عسكرية، شهادات سواقة وباسبورات من أيام الحرب العالمية الثانية. يعني هي الورقة اللي معي من عام 1948. هون منلاقي بعض الأسلحة والمسدسات القديمة
والحربة العسكرية اللي بتتركب على البنادق. وهاد وسام النصر يلي كانوا يعطوه تبع ستالين. وهذا لينين. من المحزن انه عم نشوف هيك قطع اثريه باسعار كتير رخيصه، 10 و20 لاري. بما انه اسعار البراندات بتبليسي شوي غالية خصوصا بالمولات، استدلينا على هذا المكان اللي بسموه ليلو مول. سوق كتير كبير بتلاقوا فيه العطور، الأحذية، الثياب، الأدوات المنزلية بأسعار جدا منطقية، أفضل من أسعار المولات. وهي كانت جولتنا السياحية بالعاصمة الجورجية تبليسي. اذا عجبكم الفيديو لا تنسوا تعملوا لنا لايك وشير وسبسكرايب وتتابعونا على السوشيال ميديا، على الانستغرام وعلى الفيسبوك وعلى التيك توك. بنشوفكم بالحلقة الجاية. سلام.